السلام عليكم أصدقائي، هلا والله يا أحلى متابعين بالعالم، هلا والله يا عسل، وياكم كعبول. وجدتكم اليوم حلقة جديدة. اليوم عندنا يوم جديد وحلقة جديدة، بس قبل ما أبدأ حلقة أتمنى تعطونا لايك. إيش قد توصلونا كعبول لايك؟ إيش قد توصلوا كعبول لايك؟ وصلونا 8000 لايك، وأحبكم كلكم. طبعا أصدقائي هنسوي سلسلة جديدة. طبعا هاي السلسلة شوفوا وين جابني. هلا هذا يمكن يكونون أصدقائي بعدين. هلا أصدقائي عمو تحمي هذولا وتحميني. أوكي أصدقائي، طبعا كده احنا من نبدي لازم شو نسوي كعبول؟ لازم نجمع خشب أول شي. أو ماي جاد، هذولا هنا تاخذ الصوف، بس دول اثنين وهذولا بس اثنين. خلنا نشوف ذولا إذا عندهم. هذا أو ماي جاد، هذا مثل لوني. شوفوا أصدقائي مثل اللون مال كعبول، شوفوا نفس الشي، لون المفضل اليلو. أصدقائي لازم احنا هم نجمع خشب حتى نسوي أدوات ونبدي مع أصدقائي السلسلة بها هواي أشياء، بها مفاجآت، بها هواي أشياء أسويها وياكم. أنا طبعا فيكم شي أصدقائي متحمس ننزل كهف وأجمع أشياء لما ما نازل كهف ومجمع مثلا الكدايموند وأشياء. هسه خلي أجمع خشب نسوي أدوات مالتي. بداية لا كعبول جمع خشب، لازم نسوي أدوات. هذا خليه هنا، نسوي هذا بهذا الشكل، ونجي هسه نسوي هاي هنايا، خلي هذولا ناخذ استيكات. نحتاج كعبول بعد خشبة، خلا اخذ بعد. اصدقاء طبعا السلسلة كلش حلوة، ما قلت لكم احنا ضفنا مودات. اخوي احمد هو ضاف لي مودات بس قليل مودات يعني. خلا اسوي بهذا الشكل هيجي. وشين بعد كعبول تحتاج؟ بعد اكس احتاج اجمع بيه خشب. هلا ما اجيب اشياء ثانية من الحديد. بعدين دايموند كفو كعبول. هسه خلي اجي، لازم كعبول اول شي يسيج مع خشب. يمكن لساني ما اسوي بيت، انا اجي هنا انام ذولا اعيش وياهم. هاي لكم يا احلى متابعين يا عسل. انا اصير هسه نشوف كعبول كبرستون، مو كبرستون هو لازم يمكن ستون في البداية. يا ذاك هنايا، بس انا احتاج اكل. كعبول بتجوع، انا اسف، لازم احتاج اكل، انا جدا اسف. لازم خيجي كعبول. واو فحم هنايا، خياطة فحم فوق هناك ستون. لا جمع من هنا حتى اسوي الادوات مالتي. ابدي اسويها من ستون. هاي كعبول خلي هاي هنايا، وهسه خلي هذولا. تعال سوي هيجي. شنو كعبول اخذ ذولا خليهم هنايا. وهسه حتى ادواتي من ستون. بعد تحتاج بعد خلي اخذ حتى اسوي بعد اشياء البقية. خذ هاي كعبول، خذ هاي كعبول هاي. خلي اجمع فحم. كفو كعبول، فحم واكس بيعطيني. أنا كلش متحمس لهاي السلسلة، بس أتمنى تدعمون كعبول. والله بيها أصدقاء ويا مفاجآت. حتى أحمد أخوي يمكن نخليه يجي وياي ثمتين يعني. اي كعبول انتبه، لازم نسوي اكس. كفو. شنو بعد احتاج كابل ستون. بعد اجمع اللازم حتى اكمل باقي ادواتي. يا كعبول كفو. واو 8 فحمات عندي حتى اطبخ اكل. تعال هنا كعبول، سوي هذا بهذا الشكل، خليه يمكن هيجي. لا لازم خشب مو محلل. هلا اسوي بعد خشب واجمع بعد خشب. شافي كعبول من يسبح، شوفوا كعبول من يسبح. شوفوا كعبول، كعبول يسبح. او ماي جاد ليش؟ واو شوفوا كعبول، يا كعبول يسبح. واو يا كعبول يسبح. ليش هاي موديني جوا؟ يلا اسبح كعبول. واو اسبح كعبول، اسبح كعبول. كفو كلها انا هاي بيدي. خليني اشيلها من هنا. يا كعبول اسبح. او ماي جاد، والله السباحة حلوة. لا هيجي كعبول، هيجي اسبح هيجي. كفو يلا هاي كعبول اسبح. او ماي جاد، واو كعبول دي يسبح. لا كعبول لا تختنق. او ماي جاد، انا ابتعدت عن منطقة. من منطقتي. عادي تعال كعبول، تعال كعبول اطلع من هنا. كفو بس حلوة السباحة عجبتني. من هنا جيت من هاي كعبول. يلا اسبح كعبول، اسبح حتى تجمع خشب.
وش الكعبول يسوي الأدوات الباقية؟ لا تصف 5. كم باقي أشياء؟ ما كنت تتوقع. حديد، هذا حديد بس بقيسه. خلنا أجمع خشب حتى أسوي أكل. كعبول بده يجوع، كعبول بده يجوع. يا كعبول جمع خشب. حتى شو تسوي؟ أسوي باقي أدواتي. هسه شو تسوي كعبول؟ جيب هاي هنايا ونسوي هاي. هذا لين بي سبيد خليه هنايا تحطني يومات الأكس وخليه فحم هنا. بس حماية واحدة عندك كعبول. من هناك حيوانات تجمع. أو ماي جاد، خلي أجي ناخذ هذول حديد. واو حديد، أسوي أدوات من حديد. كفو كعبول. زومبي موت، تجمع على كعبول. هو الزومبي يجيني. كفو كعبول. لازم أنا هذا هسه أخذ حديد. أطلع أنا كنت أخاف. عندي هسه أدوات هواية لين أقاتل الزومبي. حتى سيف ما عندي. موت يا كعبول تجوعان. أو ماي جاد، هذولا متى يجون؟ يا كعبول قاتلهم لا تخاف. كفو كعبول. كفو كعبول. والله بطل كعبول. قتلتهم أصلا جلدتهم. اوكي خلنا نجمع أكل. مو أكل كعبول حديد. هسنقول هذا أنا كعبول بعد يطلع. كعبول اطلع هسه. حتى أنا قاتلهم يعني. اطلع كعبول. كفو اطلع كعبول. خذ أكلك. تعال التنانة تموت لأنك شمس. تعال ما يجي وانا خلقت له. ليش علي؟ تعال اوقع. تعال موت. اوكي مات. هيك كعبول تعال خذ اكلك. بديت تجوع. لا خذ الاكل مالتي. سآكل. لازم شنو كعبول؟ لازم اجمع بعد اكل. اجوعان لان. واو حمس افوت كيف واجمع ادواتي واخذ مثلا دايموند. هيك باقي اشياء نستكشف هواي اشياء. اكو اصدقاء بناء اسوي ابناني يجي يشوفون بناء مال كعبول. صدق يعني طول هيك كعبول. انا سجلت هذا المكان اصدقائي. حتى شو اسوي؟ حتى اجمع اكل. حتى من اكمل اجمع اكل اطبخه. بعد ما اطبخه شو يسوي كعبول؟ ياكل اكل. انا اسف عمو هذا التلي هذا. انا احب هاي الاشياء يعني. يا كعبول كفو اصعد. اسف لازم اجمع اكل. التصوف كم لحمايه؟ حتى لحم. خل اطبخ الاكل. لا اطبخ اكل هنا كعبول. تعال خلي هذا كعبول هنا. خلي فحم هنا. اطبخ اكل. اوكي اصدقائي كالطبخ هسه. خلي ياكل كعبول. اوكي كعبول كفو. طبخت اكل. بعد شنو عندي؟ بعد لازم اطبخهم الليل. يمك وفحم. هذا لما تطبخين كعبول. شيل هذا. لازم تنام كعبول. الليل لا يجون الزومبي. كفو كعبول نام. ما كانت انا كلش متحمس لهاي السلسلة لأن هواية فيها اسوي اشياء كي حتى اسوي لكم بناء. هسه خلينا نجي نشوف هنا هذولا. يمكن كم مكمل حداد. كم مكمل حداد صحيح. السورة شو قليلين. ليش بس هذولا؟ ما كانت الزومبي هنا. لك الزومبي لك شوف اصدقائي. ما العلاقة بيلي يجمع عليك كعبول قلت لك. هاي شوف ذولا. عمو شو بيعته؟ واو تكويت الطين هذولا. هاي شوف ذاك بعد. بس كعبول لازم يجمع اكل. يخليه يجمع اكل بعد. حتى شنو هسه بعد ما اجمع اكل. هاي شوف عندي كبرستون. بعد احتاج كبرستون. خلني اجمع اكل. عمو انت هناك بيتكم مش عندك هنا. او ماي جاد شوف شو يسوي كعبول. واو او ماي جاد والله متحمس. زي كعبول شو يسوي؟ لازم هسه اجمع بعد خشب. لازم اجمع كبرستون. وين كبرستون هسه؟ هذاك كبرستون هناك كعبول. اجمع كم كبرستوناية حتى اطبخ حديد. حتى اسوي ادوات من حديد. واو واللامة. واو اللامة احبها. احب اللامة اني. ننزل هنا هسه. هذاك اكو فحم هم جماعة. لازم بالبداية احنا نجمع هاي الاشياء اللي نحتاجها. نجمع مثل فحم. نجمع كبرستون. هذا المكان ما كيف. بس يمكن من بعدها ننزل كعبول كيف. لما عندي كل الادوات لازم اجمع اشياء هواية. اجمع فحم. اذا اكل بعد شوية حديد. فحم اسوي شموع. واجمع اكل. بعدين افوت كيف. ويبدي كعبول يستكشف.
كيف دايموند كلش متحمس. هاي السلسلة يعني يمكن كنتكم أصدقاء. أنا أخويا يمكن كله تعال سوي تسجل وياه حلقات. أمي إذا ما عدت شي يجي يسجل هو وياي عاد نسجل أنا وياه يعني. بس أنا لازم أجمع هسه أشياء كبداية. أنا ما كنت أخويا بس إنه مودات ضاف لي شوية مودات يعني مو هواية مودات شوية حتى يعني نلعب بدون مودات مو كلها مودات. بس يمكن عندي أحتاج كابل ستون. إي كابل ستون خلنا آخذ بعد 2 كابل ستون حتى أجمعهم وأطبخ حديد. إي خلي أطبخ حديد كابول بس خلي أجي هناك يم أصدقائي أطبخ حديد. واو هنا ويا كفوف حلو زين حتى أنا أفوت الكهف أجمع مو بعيد على منطقة. أصدقائي هاي منطقة أنا من جيت واني هنا يعني بهاي المنطقة يعني أول ما بديت اللعبة. فهسه لازم كعبول تجيب هاي يخليها هنايا فتجيب هذا الشكل. خلي هذا هنا كفو كعبول خلي فحم واطبخ حديد. اكو بعد واحد نوع ثاني بحث هنا كعبول اللي هو هذا. لازم عندي 5 حديد بس أنا حديد احتاج اشياء اهم اللي هو ادواتي. اوكي اصدقائي خلي اكمل انا هسه اطبخ حديد واجيكم على طول. اوكي اصدقائي هسه كملت اشياء. خلي اخذ هذا حديد وهسه لازم بعد اخذ من الادوات مالتي. خلي اخذهم ويمكن اليوم ما ابني بيت اني اشوف ذول البيوت اشوف مكان اقعد فيه. لا انا ابني لي بيت جديد اني. هسه هذه الادوات مالتي. هسه عندي اكل عندي حديد ناخذ اكل خليه هنا. هسه اجي خلي اشوف بيت من ذولا ايش اخذ يا هو منهم. خلي اشوف هذا لا هذا ما عجبني يمكن مال هذا عمو لانه واقف هنا. حتى هناك اكو بيت خلي اشوف بس هذا بعيد خلي اشوفه بس هذا لا يمكن ما اخذه بعيد لين عليهم بس خلي اشوف. لا ما اخذه. خلي اشوف هذا البيت خلي اخذه هذا خلي اطب هنا. او ماي جاد هلو او ماي جاد هاي بنوته هنا. قومي كون اصدقاء وياك قومي يلا بليز كون اصدقاء وياك. ها موافقة؟ او ماي جاد خجلانة من عدي. يلا تعالي وياي تعالي هنا تعالي امشي تخافين تعالي ليش تعالي تخافيني تعالي. شوفي انا اسمي كعبول وجيت هنا اعيش حتى اذا هاي نكون اصدقاء. احنا ما عندنا اصدقاء. اوكي موافقة. اوكي شوف هذا انا جبت اكل يمكن ما عنديش اكل. اخذ هذا اكل اختي هذا اكل ايه وبعد شناطش وبعد احنا نكون اصدقاء. تعالي وياي تعالي تخافين تعالي تخافين من عدي تعالي هنا تعالي. أنا باعي أنا أسوي بيت يمكن نستكشف أنا وياك. ليش خايفة انتي ما عندك أهل؟ ما عندك هنا أهل وياك؟ أو ماي جاد. أوكي شوفي نتفق نكون أصدقاء ونكون أصدقاء. أوكي موافقة ونسوي هنا بيت ونستكشف أنا وياك. أوكي وأنا بعد عندي أخويا ما يجيكين ويانا يعني يلعب. أوكي يلا تعالي خلتيش هدية تعالي هذه وعندي هدية اختها هاي ليه. اوكي يعني تعالي هذا البيت بس قبلها تعالي هنا تعالي يمي تعالي صدق تخافين من عندي حتى خايفة وخجلانة من عندي. يلا تعالي هنا تعالي هنا هني انا حلقة. يلا تعالي وقفي. اوكي يا أصدقائي ننتهي حلقتنا هذا اليوم. مثل ما تشوفون لقيت صديقتي ونكمل أنا وياها حلقات ونسوي أشياء هواية ومفاجآت واستكشاف. ممكن ناخذها أنا وياها نطلع ناخذ كهف ونجمع أشياء. أوكي أصدقائي تنسوا وصلنا 8000 لايك وباي باي.